المهم، السلام. بغيت نقول لك واحد الحاجه، راني درت واحد الحاجة بلا خبارك. البارح تقيدت في la salle. كنت قلت لكم غنبداو مع بعضياتنا، وكراني سبقتكم بنهار، ماشي مشكل. انا exprès بغيت نسبقكم بنهار باش ديك الساعة لا غدا نقاد انا الماكلة ديالي وداكشي كامل ونسبقكم باش نوريكم داكشي اللي غادي نكون تندير. ها نتوما، البارح مشيت la salle، جيت في الليل ما تعشيت، درت حريشه في الليل. مع مشيت لعما ديك جوية 4:30، وشاد كانت تخرج مع ديك شوية 7:30 من البلاصة اللي تكون فيها la crèche، وقلت غادي نمشي مع ديك 5، 4:30 بحال هكاك، وعاد نمشي ناخذ شهد. وجيت مع وقت ال goûter، درت حرشه، كليت منها واحد ال morceau. ها نتوما دابا الفطور ديالي، درت خبز ديال الطوس حمرتو، درت شوية ديال الفرماج احمر، واخا هاد الفرماج الاحمر تا هو ما خصنيش ناكلو دابا، صافي. وقهوه، قهوة كحله. تقدري ديري اتاي ولكن نقصي شوية من السكر. انا تنشرب كلشي بلا سكر، بلا حتى شي. قلت لكم انا القهوة واتاي اصلا تناكلهم بلا، تنشربهم بلا سكر، حتى العصيرات وداكشي. منين ديك المرة عقلت واحد الوقيته كنت غلاضيت بزاف بزاف، فاش كان خويا سعد عنده التخرج، قبل من التخرج ديالو بشهر، ودرت la salle ودرت واحد الريجيم، وهذاك الريجيم تما ولفت بلا ما نشرب لا قهوة مسوسه لا اتاي مسوس، نشربهم زعما مسوسين. صافي، من تما وقع قطعت الريجيم وبقيت صافي تناكل عادي وداكشي، ولكن القهوة واتاي. الا دابا شربت القهوة مع ربع كاس ديال ربع معلقه ديال سنيده ما نقدرش نشربها، تجيني بحال العسل. عرفتوا دابا على مذاق ديال القهوة زوين بزاف بزاف. حاولوا تنقصوا السكر، ومهم خففوا شوية من قصوحيات القهوة ونقصوا وحيدوا السكر، وشوفوا غتوليو تولفوها ويعجبكم المذاق ديال القهوة وحتى المذاق ديال الاتاي. المهم، مشيت البارح درت ترينيت في la salle، حرقت تقريبا شي 180 calories، مزيانه، لحقاش شي 8 شهور ما مشيتش ليها، جاتني. البنات، دابا غادي نصاوب العصير لشهد، لحقاش ما درت ليها لا goûter لا حتى شي حاجه، وقلت نصاوب لها غير هذا العصير، وغالبا هو اللي تندير ليها بزاف، تيعجبها وحتى انا ترتاح عليها، تنبقاش هازه لها الهم ما شبعات ولا فيها الجوع ولا خاصها تاكل ولا شي حاجه، هو تيفتح ليها الشهيه. ولكن ما تنبغيش نعطيه ليها في الليل قبل ما تتنعس ولا شي حاجه، بحال تجيها واحد الطاقة وتتولي باغا تلعب. وفي الليل تنحاول نعطي لها مع ديك جوية 4، 5 ولا مع الصباح. تما كيف ما تشوفوا درت البنان، درت ثلاثة ديال هذاك كوكيز. انا تنخدم ب Top Cookies، انتي ديري اللي بغيت. من بعد تندير هذاك المكمل الغذائي، تيعطيها واحد l'énergie، تندير منه معلقه كبيرة تكون ما عامراش بزاف، وشوية الحليب بلا سكر لا حتى شي حاجه. هذاك Top Cookies تيكون déjà حلو. صافي، هذا هو العصير اللي تنعطي للشهد، تيجي بحال ميلك شيك. وبالنسبة لهذا المكمل الغذائي اللي تندير منه، راه فيه اللوز، فيه الصوجه، فيه النافع، فيه الكاجو، فيه ايلان، فيه شحال من حاجه، فن خطير. البنات، بالنسبة لهذا المكمل الغذائي، الوليدات اللي بغيتوهم مثلا يضعفوا بلا ما تعطيوهم ليهم، ولكن الا بغيتو تعطيوه مثلا شي وليد بغيتوه يضعف ولا ينقص شوية من le poids، لحقاش كاين شي ولاد تيكونوا تبارك الله غلاضين عامرين، تيبغيو الوالدين ديالهم ينقصوا لهم شويه، عطيوه مثلا غير معلقه منه، غير باش يعطيه l'énergie باش يكمل النهار ديالو مزيان وصافي. ولكن بالنسبة للوليدات اللي بغيتو مثلا تكون الشهية ديالهم مسدودة، ولا تيكونوا مثلا ما تيبغيوش ياكلوا، ولا فيهم فقر الدم ولا شي حاجه، راه زوين بزاف ليهم وغادي ينفعكم وغادي تفكروني، وتيزيد حتى في الوزن. الا بغيتو مثلا ولادكم يغلاضوا، تعطيوه ليهم مثلا قبل من الماكلة ولا في الماكلة ولا مع الخبز تعجنيه ليهم، ولا مع الحسوه ولا الحليب بالعصير كيف ما تندير انا للشهد. المهم زوين بزاف بزاف. انا تنتفادى الشهد في الليل، لحقاش ما تبغيش تنعس ليا، تبقى غير تلعب، تعطيها واحد l'énergie ما تعجبنيش في الليل. حليها، واعرة واعرة هادي. ماما دشنا، شو زيفه، شو زيفه، كيعبر بالروايح زين، ما حشمتيش. عرفتي شو سهلة العصير ديالها، ياك اختي؟ زوينة بزاف، فنه. عرفتي هادي واعره، هادي ديالي، هادي خطيرة بزاف بزاف. هاد الروايح راه اماراتيين ديال لطافه، راه ها نتوما تجيبهم صافية من الامارات. هاد الريحة هادي انا الابيض، ولكن هي انا الابيض الحمراء، هادي الحمراء. كاينه انا الابيض اللي البيضاء، ها نتوما هنا كاس روج الحمراء. ديك انا الابيض البيضاء هي اللي تتعجبني، اما هذه تعجب ضحى. راكم عارفين دوك الناس تكون la personnalité ديالهم forte، تيعجبهم بحال هاد الروايح بحال هكا. انا تعجبني ديك البيضة وتعجبني هاد Black Opinion، وهادو هاد رغبة وعندليب تيمشيو مع. شوفوا ها نتوما باش نوريكم، باش تعرفوا بلا فاش تكون حاجة originale ولا لا. هذيك لاطافه اللي تتكون ماشي originale تتلقاو هذه دابا راه ماشي ملصقه، مدخله معاها. تتلقاو هذه مكتوبة لطافة عادي، اما هذه ما تتعرفوش كيفاش الكتابة لتحت الفوق، ما تتفهموش كيفاش، فهمتوني؟ ما عرفتش كيفاش ندير نشرح لكم. شو ماشي ها نتوما شو كيفاش تحسوا الكتابة الفوق لتحت، هذا ما تتفهموش كيفاش. هذه باش تعرفوها originale. هادشي علاش نبغي ناخذ بحال هاد الروايح من عند صافية، لحقاش تجيبهم من الامارات وزوينين و original، واثمنه عندها زوينين مناسبين. ماما مهلا فيك بابا. شوف وصلاتها دابا. انا غناخذ هادي، هاد الخضرة ديالي. عجبتني هادي. هادي لطافة زوينة بزاف بزاف، تناخذو من عند صافية هاد الروايح. انا غناخذ الخضرة ياك، هاد البيضة غادي تاخذها ضحى، انا الابيض هي تعجبها هادي، انتيا خدي هادي. نشوف انا شنو سميتها. انا غناخذ هادي. وهادو تيمشيو الرجال والعيالات ديال العود. هادي العندليب، هادي Black Opinion، هادي غناخذها انا تتعجبني بزاف. وهادي رغبة، هادي زوينة. هادي زوينة. كي جات هبطي هبطي شوية، كي جاتك هادي؟ هادي هي هادي. اري الثانية ديالها، الغطا ديالها فين هو؟ هادي فنه بزاف بزاف. اري الغطا ديالها هادي، هادي تمشي مع هادي وهادي بحال هكا. هادو فنين، هادي واعرة بزاف هي هادي. نيتا شدي بحال شوية، قالت لك لا ما بغيتش عطيني هادي هادي هادي. هاتي شوفي دابا ناخذ وحده اخرى وعطيها لك. ايوا كلشي دور فيا اختي، خذيها. راه باقا عندي وحده اخرى بحالها، هادشي علاش كنت خديتها من عنده، ولكن قربت تسالي ليا. هاكي بغيتي هادي؟ صافي. هادي راه تتماشى مع هادي. انا ناخذ هاد الصغيرة ديالها. خذي اللي بغيتي. اي اللي بغيتي، حقاش عرفتي صغيرة نعطيك. لا. المهم انت خدي هادي ياك، هي ديالها، وهادي ديال هادي اصلا تمشي معاها. انا غناخذ هادي. خذي. صافي ناخذ هادي وهادي وهادي. غنعطي ناخذ وحده فيها العود، وهادي غنعطيها للبابا. صافي هادشي اللي كاين. وهادي ديال ضحى. فين هي الفلوس اشاد؟ فين هي الفلوس؟ فين حطيتي الفلوس؟ كانت تمايا في الفلوس كانت في لاكيت فين هي؟ وفين حطي اخر مرة تهزي الفلوس؟ سمعتي؟ اخر مرة تهزي الفلوس، نهار باقا تهزي الفلوس غادي ندير معاك شي حل. واش صافي؟ فين حطيتي الفلوس دابا؟ فين حطيتيها شاد؟ حيدي. شاد فين حطيتي الفلوس؟ فين هي الفلوس؟ ما هزاتها، ما زيتيهاش. هزاتها باش تشري la glace. يا ويلي زدت ديك 100 درهم كاملة. 2100 هزت. وفين لمن عطيتيها؟ 100 اخر مرة تهزي بعدا الوراق. حتى انا بعدا الشقوفه شوية. عرفتي اقسم بالله ناعسه بالصرف وفايقه به، نحطو تحت المخدة خايبة. صافي دابا صافي. عرفتي دابا جيت ندير لكم story ضحكني ضحى، قالت لي واش ما عندكش ال contour؟ راه انا هي influenceuse الوحيدة اللي ما عنديش الماكياج، كلشي تيقول عليا. المهم بالنسبة للطابله راني مازال ما خديتهاش. ضحى قالت لي بلا راه غادي تضيق لي الكوزينة ديالك، دابا خصني المترو باش نعبر ونشوف زعما شحال. انا ما بغيتش بزاف على قبل الماكلة، انا بغيتها بزاف على قبل غنحتاجها في الكوزينة، في التصوير، في الطياب، في شحال من حاجة، فهمتوا كيفاش؟ المهم انا دابا شوية غادي نخرج عنده، قلت غير ارتاح شوية، جيت من la salle دوشت، قاديت الدار عاد تسكيت، فهمتوا؟ عرفتوا شنو تشهيت دابا؟ تشهيت الحريره. عرفتوا حق الله ما كرهتش نمشي للدار ونديرها. ومشكلة ما تجيني حريره ديال حتى شي بلاصة على برا بحال ديال الدار. هذيك الحريره ديال الدار تهزي الكرافس الاخر، تطفي على الحريره وترميهم، وتنزيد فيها انا في الاخر نص معلقه ديال السمن، غير نص معلقه ديال السمن، وديك الريحة كتكون دايرة ما الا كان شي بطبوط سخون. ناري الله، اش بيني وبين شي ريجيم؟ ناري بديت نتعذب، العذاب بدا تيبان. اختي صعب شي واحد يدير الحريره، دير الحريره زوينه. العذاب ديال الريجيم بدا تيبان. شو دابا هكا والله انا مطيعة لكرشي، صافي داكشي اللي قالتو كرشي، الامراض اللي كرشي غادي نديرو.